اليوم لا تفصيص، لا تفدليك، لا تفريك، لا حتى شيء. بعد المدايده اللي عديناها confinement، الارواح بدات تطلع والعصب بدا يتكون. باش نحكيو على حاجة موجودة في مجتمعنا من اول الدنيا، اما ان شاء الله يجي نهار وتولي ما عادش موجوده، موجودة في العالم الكل d'ailleurs. phénomène ماهوش جديد علينا، اما اكثر بالضغط اللي عنا على بعضنا. العنف ضد المرأة، ضد الأطفال، ضد العباد الكبار ولا ضد الرجل زايدة. صحيح اللي le fait انه واحد قاعد بين اربع حيوط روحه تطلع وتفد، mais العباد اللي عايشين معاك في الدار ما عندهم حتى ذنب، على خاطر كيف ما انت فادد العبد الاخر فادد. حتى الصغير اللي تخرج فيه العصب نتاعك هو بيدو مش مستانس يقعد في الدار، مستانس بالروضه، مستانس عنده اولاد صغار يلعب معاهم، مستانس بالكورة ولا مستانسه تلعب اي حاجة مع صاحباتها ولا مع اصحابها. donc ماهوش باش يفهم انت علاش قاعد تعمل هكاكا. الحاجة الوحيدة اللي باش تعملها باش تخلي له des souvenirs خايبين في مخه impossible ينساهم لك. وبالنسبة للمراة اللي متعبة روحها نهار كامل في الكوجينه ومتعبه روحها في الدار و elle essaie de satisfaire tout le monde، خاطر احنا هكاكا نساو الامهات، وجبنا انه الناس الكل نرضيوهم. كيف انت تقوم تعيط وتصيح ولا تهز يدك وتضربها، راهو ماكش بطل، loin de ça. والمراة زاده ما فيها باس كان نقصوا من الجلطيم والدقنقين والتنغنيغ نهار كامل. je ne dis pas que الكلنا نقنقيت، mais ça nous arrive، en tout cas moi ça m'arrive. راهو كالعبد الكبير اللي ما عمل حتى ذنب في حياته غير انه هو كبير وانه هو مرض وتعب ولا ينسى ولا يهتري ولا يجنجن، على خاطر هو بيدو نفس العبد هذاك اللي تلهي بيك وانت عندك السخانه، اللي وقف معاك في الليل، اللي قراك، اللي خدم عليك، اللي ومش على خاطره كبير ولا على خاطره ينسى ماهوش باش يحس. حتى لو كان هو ناسي انت شكونك، راهو ما ينساش اللي انت كشيت عليه، راهو يتوجع ويحس وعنده قلب. ما تعرفش على الدنيا وما تعرفش غدوه شنو ينجم يصير. كي تحس روحك فديت وروحك طلعت، بدل ساعة بساعة اخرى. صحيح ما فماش قهوة تمشي لها وصيح وعياط، اما فما بركون تخرج فيه، فما بيت اخرى تنجم تسمع موزيكا، تنجم تتفرج في ماتش قديم، تنجم تعمل اي حاجة. لازمكم تعرفوا انه فما des numéros spéciaux موجودين على ذمتكم، فما عباد مازالوا موجودين حتى في الحالة اللي احنا فيها هذوما، يهزوا عليكم التليفون، ينصحوكم، يعاونوكم، يفسروا لكم شنو تنجموا تعملوا en cas de violence conjugale والا violence tout court، ولا اذا كان ولدك عمل لك اي حاجه، والا اذا كان انت en tant qu'enfant ولا adolescent تعرضت للعنف. تطلبوا ال numéro هذايا، تحكيوا لهم الحكاية وما تستناوش تقولوا تو غدوه تتبدل حاجه، خاطر اللي يضرب مرة يعاود يضرب مرة اخرى. فما حاجة ما ننساوهاش très importante، rien ne justifie العنف، mais vraiment rien. لا لانك في الدار، لا لانك على اعصابك، لا لانك تحت manque دخان وفي، mais vraiment حتى شيء ne justifie pas. والحكاية هذه ne dépend pas uniquement du confinement. حتى لو كنا نبداو hors confinement، عمرك ما تقول على خاطرني انا قتلو، على خاطرني انا عملتلو، على خاطر درشنو، على خاطر درشنو. rien ne justifie العنف، حتى شيء. Et là je m'adresse à tout le monde، نساء، الصغار، الكبار، الناس الكل. نصبروا على بعضنا ونوسعوا بالنا، نعملوا كيما في رمضان، في بلاصة نقولوا اللهم اني صائم نقولوا اللهم انه هو confinement. ما يدوم حال، ربي باقي علينا الستر وغسره وتتعدى.